السلام عليكم. هذه الوصفه اللي جبت لكم اليوم سهله ولكن دقه بطله للكحبه. عندنا العسل يكون حر، وعندنا البصله الحمراء اللي تنشلطوها رقيقه وتنديروها في العسل كميه ما تكتروش بزاف، تتكملوها وتعاودوا الوصفه تاني من جديد. هنا تتشوفوا هذه البواطه اللي عندي ديال الزاج ديال العسل سبحان الله تيكون العسل خاتر. فاش تنديروا فيه هذه البصله تنخليوها تتبات ليله كامله. هذاك العسل تيصبح لينا جاري شي شويه سبحان الله. داكشي اللي تطلق فيه ديك الماده ديال المواد كلها اللي كاينه في البصله تطلق لينا في العسل. تنصفيوها وتنخليو العسل ديالنا تنشربو كل ليله واحد المعلقه كبيره لينا ولوليداتنا، بالاخص فاش تكون فينا الكحبه او ضربنا البرد. دقه بطله كما تنقول لكم احسن من السيرو. هذا انتيبيوتيك طبيعي وصحي. نتمنى لكم الصحه والعافيه والى اللقاء.